السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم جيتكم بطبق التريدة، طبق تقليدي جزائري بامتياز. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. هنا في كوكوط نحط شوية تاع السمن مع شوية تاع الزيت، وندير 2 حبيبات فلفل نقليهم في هداك السمن والزيت يطلقوا لنا واحد البنة واش نقولكم روعة. بعد هنا نحط لي مورسو تاعي تاع الدجاج يتحمروا لي، بعد نزيد عليهم حبة بصل مرحية مع 2 سنينات توم. من بعد عندي هنا 2 حبات طماطم رحيتهم، ملح، فلفل أسود وطماطم مصبرة نقليهم مليح. هنا بعد ما تقلاولي نزيد عليهم الحمص، ومن بعد هنايا نمرق بما سخون نغلق ونخليه يطيب لي. من جهة أخرى نروح نوجد التريدة ديالي. هنايا نحط التريدة تاعي نزيد عليه شوية تاع الزيت ونحطها تفور. بعد ما فارت لي الفورة الأولى هنايا نشربها بالمرق. هنا المرق كنت صفيتها هكذا، خليها حتى تشرب شوية ملح، نحطها تتشرب لي ومن بعد نحطها تفور المرة الثانية. هنا طاب لي الدجاج تاعي نحيه نحطو فيه بلا، ندهنو بشوية زبدة ونحمرو في الفرن. هنا نشوفو بعد ما فارت لي المرة الثانية نزيد نعاود نشربها بالمرق تانيت، بعد نخليها حتى تتشرب لي ونحطها تفور. أنا بعد ما فارت لي المرة الثالثة ندير شوية زبدة ونحطها في المرق على نار قليلة ونخليها تتجمر. وهنا ها هي في طبق التقديم حاضرة بنينة كي العسل كي العادة. وإلى اللقاء في وصفة جديدة بحول الله.